سيرتكم انا وجواد، عم بقول له حبيبي قوم خدنا لعند اخواتك، ولا شو بيقول لي؟ اخواتي حاكوني وعازميننا. ايه ما شاء الله القلوب عند بعضها. ايه والله منيح اللي اجيتوا، حاكم كثير اشتقت لها لنايا ولاخي وقبر قلبي. وانا اشتقت لك عمي. ان شاء الله بتقبري قلبي. بس لإلهم اشتقتي لهم؟ نحن اشتقنا لكم كلياتكم، صحيح ليه ما عم تجوا لعنا؟ جواد يقبر قلبي بضله مشغول، مو هيك جواد؟ ليه عندي شغل كثير. يا حبيبي يعطيك الف عافية ان شاء الله. يو غريبة مرت اخي، عاد اخي يقبر قلبي ناطع لك سيارة طولها وعرضها، يعني فيك تطلعي ورا كيدونا وتسوقيها وتجي لعنا وتجيبي نايم بالقلب نفيها. على اساس انتم عندكم طرطيرة تقبشيني، وانتم كمان عندكم سيارة، قوموا تعالوا لعنا امتى ما بدكم، اهلا وسهلا البيت بيتكم. تقبري قلبي معك حق، عن جد نحن مقصرين، بس للاسف نحن ناس مشغولين، يعني بتعرفي عيادة، جامعة، إذاعة، ما حدا فاضي لهي الترهات والسخافات اللي انت كل الوقت عليها. قلبها لعمتك تعالي. نايا عاشي رايحة جاية شنشتيني. إيه وليش هيك ضايج على البنت؟ شو قصة هي؟ طيب يعني بالبيت انت بتبهدليني وهون بابا ببهدلني، انا هون بدي اعيش ببيت جدو. شو هالحكي هاد؟ حبيبة قلبي بابا وماما كثير بحبوك، هن مو قاصدين يحكوا معك هيك، مو هيك؟ نشوف مين. يلا. آمين. شو طيبين. مين كان على الباب؟ الشغيل اجى اخذ مفتاح الشقة. الو؟ ايوه. احذروا شو رايكم بدل العصير هذا نعمل طقم قهوة نروق دمنا فيه، ولا اخي تتعشى قبل؟ سارة، تشربي قهوة ولا بتعشي من الأول؟ لا بنتعشى، أنا جوعانة كثير، روحي ساوي لنا عشاء. روح. طيب يلا. أنا رايحة أساعدها. لينايا، شو هذا الحكي اللي حكيتيه؟ أنا بفرجيكي حسابك بالبيت. إيه لا أكيد في إلنا، وأنا لازم أعرف. شو بك سارة؟ خفي على البنت. سارة عم بحكي معك، شو بكي؟ شو حبيبي؟ بتعرف شو؟ أنا ضروري روح شوف إخواتك وراضيهم، ما بيصير. لا بكرة ما في مشكلة. طيب okay بكرة بكرة. ايه لا لحظة شوي بس. شو تقبريني مطولة انتي لأنه نحن عم نحضر العشاء. لا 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 ما في، لا روحي روحي. والله جيداء حبيبي، وين حاطة الحليب؟ شو بعرفني أنا؟ شو شايفتيني هون بأوضتي بدي أحط حليب؟ يعني معقول ما بتعرفي وين حاطة الحليب؟ عفوا لحظة بحكي بعد شوي. ايه لا ما في شيء ما في شيء، يلا مع السلامة. وإن شاء الله بتضربي انت وياها، يعني ما عداكي اختي حبيبتي، بعده هيك واحد ما بيعرف ياخذ راحته بهالبيت. ايوه شو عملنا؟ شو حكينا؟ لا انت مانك طبيعية على فكرة، هلا تعنيتي وطلعتي 700 درجة بس مشان تسألي وين الحليب، شو انا ماني من سكانه لهذا البيت، بقدر دلك وين الحليب، خليتي اختي تعصب. وانت ليش طالعة؟ ليش طالعة عم تتنصتي على اختك؟ ما بتقولي في عندها تليفون خاص، نحن ثلاثة قاعدين عم نساوي العشاء بالمطبخ، يا قليلة الذوق. انا عم بتنصت على اختي؟ شايفتيني انا بتسارة وما بعرف؟ مو طول عمرك تتنصتي على العالم وبتجسسي عليهم، بتحبي تعرفي اخبارهم، لك يا عيب الشوم عليكي انت، شو قليلة الادب. لك انا عم جسس؟ يخرب بيتك شو عندكم قصص تجسس علي؟ قال كل قصصكم فاضية وما لها طعمة. ايه فاضية، مشان هيك شغلة كل حياتك.